عيش أنثى الكائن الحي في مراحل من الرفض طوال حياته، من بابا مش راضي، أخويا مش راضي، جوزي مش راضي، حيث يتم تغيير زعيم المعارضة في حياتها بس مش أكتر. فبلاش تعلي صوتك بقى وانت بتغني مسيطرة همشيك مسطرة، لأن واضح ان انت اللي ماشية على المسطرة دي. هو كده عندنا البنت ما ينفعش تقول لا او تعترض، البنت الشاطره هي اللي تقول حاضر ونعم كما جرى العرف. لو رجعنا بالزمن لورا شويه قبل هدى شعراوي الحركات النسويه والمطالبه بالمساواه بين الرجل والمراه، هنلاقي ان الراجل رب الاسره هو اللي كان بيصرف على البيت، وهو اللي بيخرج وبيتعامل وعارف الحياه عامله ازاي، في حين ان الست قاعده في البيت بتطبخ وتغسل وتربي العيال وما تعرفش حاجه عن العالم الخارجي ده خالص الا من خلال خروجه الخميس او الجمعه وزيارات الاهل. وعشان كده كان راي جوزها مسلم بيه، بتاخد الكلام منه وما تراجعش وراه. هو طبعا بيعرف اكتر منها، بينقل لها صوره العالم الخارجي من بره من خلال نظرته هو. وطبعا الاسره دي تخلف ولاد وبنات ويربوهم نفس التربيه، فيسيطر الولد على اخواته البنات لان هو الراجل برضه وفاهم كل حاجه. وحتى بعد الحركه النسويه وتغيير الافكار دي الى حد ما، لسه برضه الافكار دي هي اللي مسيطره على ناس كتير. ما هو ما دام انا اللي بصرف عليكي فليا الحق ان انا اعترض على قرارات واعارضك بدون ابداء اي اسباب، اوافق على اللي انا عاوزه، بس الحاجات اللي انت نفسك فيها هعترض لك عليها برضه بحجه اني خايف عليكي وشايف اللي انت مش شايفاه، لانك انت ما تعرفيش الدنيا ماشيه ازاي. والاعتراض والسيطره ساعات بيكون على اتفه الاسباب، مش شرط يكون في شغل او سفر او دراسه، ممكن يكون في صوره هتتحط على الفيسبوك، في عيد ميلاد عاوزه تروحيه، في خروجه مع اصحابك، بيوصل الموضوع لساعات هتصاحبي مين ومين لا. وده برضه من منطلق انا بفهم في الناس اكتر منك، غير طبعا بقى المرضى النفسيين اللي عندهم داء السيطره، اللي يحب يفرض شخصيته ورايه علشان يتقال عليه راجل وحمش، وهو اللي ممشي اهل بيته، وطبعا محدش يقدر يقول له تلت التلاته كام. في الغالب النوع ده بيبقى عنده عقده نقص وحاسس انه مش راجل كفايه في عيون اللي حواليه، فبيحاول يثبت ذكوريته بالطريقه دي. وفي البنت اللي بتتربى في اسره بالشكل ده وبتشوف مامتها ما بتعبرش عن رايها خالص وما بتعترضش على اي حاجه، طول الوقت حاضر ونعم حتى لو هي مش مقتنعه، اكيد هي كمان هتطلع نسخه تانية من مامتها، وده بيساعد على السلبيه اكتر وتكرار اسر عامله كده برضه. خبراء التنميه البشريه قالوا ان داء الذكوريه والسيطره صفه مكتسبه، بدليل ان لو في راجل شرقي ذكوري اتجوز بنت اجنبيه بيتاقلم عادي على طباعهم وتصرفاتهم وطريقه لبسهم وحريتهم ومش بيعترض. طب لو انت لسه على البر وما اتجوزتيش، في شويه علامات لازم تعرفيها علشان تقولك الراجل ده عنده داء السيطره ولا لا، زي مثلا انه يحاول يقنعك ان دراستك وشغلك هتعطلك عن البيت وتربيه الاطفال وان هم اهم، واكيد طبعا هم مهمين بس ده قرارك وانت اللي لازم تحدديه. لكن التصرف الصح من الراجل السوي في الموقف ده انه يحاول يساعدك انك توفقي بين الاثنين، يعني يشيل معاكي مسؤوليه الاطفال شويه ويشجعك تنجحي في شغلك ومستقبلك زي ما هو عاوز ينجح ويثبت نفسه. تاني حاجه هتلاقيه بيحاول دايما يبعدك عن صحابك القريبين منك وبيرفض اي خروج معاه، ولو وافق هتلاقيه يفضل يزن ويتصل بيكي كل شويه، بتعملي ايه، هتخلصي امتى، ايه ده اتاخرتي، وهتلاقيه بيركز برده في مكالماتك مع اصحاب بتتكلموا في ايه بقى كل ده ايه، وممكن يوصلك لدرجه انه يشككك في اصحاب وانهم مش بيحبوكي ومش مخلصين ليك، ويفسر مواقف على مزاجه عشان يثبت لك ان هم وحشين. المهم عنده انه يخليكي وحيده عشان تفضلي تحت سيطرته. النوع ده من الرجاله بيبقى خايف حد يقلب مراته عليه او يقول لها اعترضي او انت ازاي ساكته على كل التحكمات دي، وانه لاغي شخصيتها، عشان كده بيحاول يبعد كل المقربين منه، حتى فكره انتقاده لكل تصرفاتك بحجه انه بينصحك وعايزك تكوني احسن من غير ما يديكي فرصه لتبرير موقفك او تعبري عن رايك في اللي انت عملتي كده، فدي برضه سيطره. وفي طبعا اللي بيتحكم في شكلك وفي شكل جسمك لدرجه انه ممكن يتحكم في طول شعرك، لا ما تاثريهوش قوي، لو قصرتيه هزعل منك، انت مش شايفه انك محتاجه تخسي وتظبطي جسمك شويه، ايه ده انت خسيتي قوي، لا محتاجه تزيدي شويه. وطبعا الموضوع بيوصل للاعتراض على تصرفاتك وكلامك مع الناس، وليه قلتي كده وازاي تضحكي بالطريقه دي بتوصل ساعات انه بيقلل منك قدام الناس. النوع ده بيفضل يتحكم فيكي لحد ما يوصلك للصوره اللي في خياله واللي في الاخر مش بيرضى بيها برضه وبيعترض عليها تاني. كمان الراجل المسيطر مش بيقدم اي نوع من انواع الدعم لشريكه حياته، وخصوصا لو حاجات مش هو صاحب الاقتراح فيه، يعني مستحيل يدعمك في حاجه نفسك تحققيها او تعمليها مش على مزاج، دايما هيكون في رفض منه. طب لو وقعتي في حد مسيطر تتصرفي ازاي؟ علماء النفس شايفين ان لازم يبقى عندك صبر وطولة بال وهدوء وانت بتتعاملي معاه، وده علشان تحاولي تغيري منه، تتناقشي معاه في كل اللي مضايقك بصراحه، لازم يكون في لغه حوار ما بينكم، اوعي تحسسيه انك خايفه منه او من ردود افعاله لان ده بيشجعه اكتر انه يستغلك ويسيطر عليك. لازم تحطي شروطك طول الوقت وايه اللي يرضيك، اوعي تتنازلي دايما عن احتياجاتك وطلباتك، لانك لو ما عملتيش كده ده هيخليه يستمر في السيطره عليك. خلي دايما ردودك منطقيه ودايما عندك اسباب علشان تعرفي تقنعيه، لازم يبقى عندك شويه لا مبالاه عشان وقت الزعيق وخدوهم بالصوت تكوني هاديه ومش منفعله. اشكيلي في التعليقات بتتعاملي ازاي مع سيطره الرجاله اللي في حياتك.